السلام عليكم، شراكم؟ ان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير. ان شاء الله تكونوا كامل اموركم هانيه، ان شاء الله تكونوا بصحة جيدة. واش نقول لكم في هذا الفيديو؟ راح تشوفوا رحلتي صغيرة او نقدروا نقولوا مقتطفات من هذا الاسبوع اللي صرات معايا. حبيتكم تشوفوا وشاركت معاكم صوالح خفاف، يعني ماشي حاجة mais صوالح خفاف، mais معليش. المهم حبيت ننزل هذا الفيديو. في هذا الفيديو حبيت نشكر كل شخص دار لي اشتراك، تتفاعل معنا بالتعليقات، قال كلمات ايجابية، امور ايجابية. حبيت نقولكم يعطيكم الصحة، شكرا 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 لكل شخص تفاعل، لكل شخص دار الاشتراك، لكل شخص قال كلام حلو. الله يجعلها ان شاء الله في ميزان حسناتكم. حبيت نقول لكم صحيتو، ان شاء الله تشوفوا من عندي غير فيديوهات الشابين واللي فيهم الاستفادة. هذا المهم والاهم في القناة نتاعي ونتاعكم تاني، ماشي غير انا. المهم البنات، حبيت تشوفوا معايا هذه الطريق. كنت رايحة انا وماما، ديت الماما الدكتورة نتاعها، وهنا كنا رايحين. حبيتكم تشوفوا هنايا كانوا يخدموا في الطرق، ربي يوفقهم ان شاء الله. بزاف الطرق شفتهم كيما هاك يخدموا فيهم ويعاودوا فيهم، حاجة مليحة وشابه صراحة، عجبتني. ان شاء الله في الاخير تخرج حاجة شابه واللي تعجبنا كامل ان شاء الله. المهم البنات، واش راح نقول لكم هنايا؟ كن صراحة عجبني الجو، كان جو شباب، امور هانيه، même الطريق فارقه، كان الله يبارك صراحة. حبيتكم مهم تشوفوا معايا هذا الفيديو. واش نقول لكم البنات؟ اشتراككم اللي درتوه لي في القناة والله فرحني، فرحت بالبزاف. كي شفت هكاك وكان جزء من الحلم تاعي نفتح قناة في اليوتيوب، نزل فيها فيديوهات شابين، يكون في كاين تفاعل، حاجة باينة. المهم حبيتكم، يعطيكم حبيت يعني حبيت التفاعل صراحة. المهم ان شاء الله هذه مدينتي تكون عجبتكم. مدينتي هيك صغيرة وبسيطة. المهم شاركت معكم هذه الرحلة، تبدلوا فيها الجو البنات، تحسوا رواحكم نتوما ثاني شغلكم خرجتوا معايا، ماشي غير انا اللي خرجت. انا صراحة كنت نصور ونشوف، كنت هكاك عجبني الحال صراحة. وهنا كنا وصلنا صاي عند الدكتورة، كيما هذاك الباب اللي شفتو لونه موف، ايه هنايا هذيك طبيبة. وصلنا هنايا خلاص، وهنا كنت انا وماما هكا قاعدين نستناو، كانت وحدة قدامنا، وكش كنت كرهانة صراحة، كرهت ومليت وقاعدة. في الاخر اي اختكم دارت عرض ازياء، رايحة وجاية رايحة وجاية. وهنا اليوم كنا عارضين جداتي، ربي يحفظها ان شاء الله ويطول في عمرها، ودرت طعام، جداتي تحب طعام ربي يحفظها. ايا وشغل هنا كنت نخدم فيه جاني سخون، ما قدرتش والله ما قدرت يا بنات اني نطيبه. رجعت مرة ولا زوج نقول لاختي كتصور فيا حبسي التصوير، والله ما قدرت، جا سخون بالبزاف. بصح الحاجة الايجابية انه في الاخير خلاص جا حلو، جا والله غير جا بنين بنين بنين، جا ما شاء الله. وجده شكرتني قالت لي صاي نزوجوك هكا كبرتي. المهم البنات، هنايا ثاني حبيت نوريكم هذا المقتطف الصغير، هذا تلميذي كنت نقري فيه. حبيت نقول لكم يعطيكم الصحة.